السلام عليكم ورحمة الله. دونك نكملو لو كور ديالنا او لا بارتي ديال لي زيكزارسيس اللي كنا وقفنا عندها المرة اللي دازت. الوغ كنا وقفنا في ليكزارسيس 4. بالنسبة لهاد ليكزارسيس هذا هنا اون دوموند بالنسبة لهاد لو مونتاج ديال بولاريزاسيون اللي قلنا لو نون ديالو هو المونتاج دو بولاريزاسيون بار بون دو ريزيستانس او لا بولاريزاسيون اون اش. On a des résistances هنا كياخدو لا فورم ديال اش لا lettre H majuscule. Alors هاد l'exercice هذا هنا on demande de faire la transformation ديال هاد le circuit, ok, vu de la base des transistors en l'équivalent ديال un montage de تيفنا. يعني هنا كنفترضوا بان هاد لو ترانزستور ديالنا هو لا شارج. دونك هاد لا ميثود هادي هي لا ميثود دو كالكول ديال لو بوين دو بولاريزاسيون par la méthode بريسيز. يعني ما كنيجليجيو والو. لا ميثود اللي كانت من قبل شنو كنديرو؟ كنفترضوا بان هاد لو كورون صغير بزاف اي بي وكنيجليجيو، يعني يمكن نهملوه. وفي هاد الحاله كنفترضوا بان هاد لي ريزيستونس R1 و R2 ils sont en série وكنديرو ديفيزور طونسيون. في هاد الحاله هادي بالنسبه لهاد ليكزارسيس هذا، دونك هنا هاد لو مونتاج هذا غادي نديرو له لا ترانسفورماسيون اون موديل ايكيفالون ديال تيفنا. وهنا ما كنيجليجيوش هاد لو كورون اي بي حتى هو يدخل في الحساب. اوكي، دونك هنا اون فا فوار كومون اون فا فير اولا كومون اون فا بروسيدي. ابخي عندنا قالك ايطابليغ ليكسبرسيون ديال اي او، يعني نخرجوا لا فورمول اولا العلاقه ديال اي او بدلاله لي زيليمون اللي عندنا هنا في لو سيركوي. Après, la troisième question, c'est de calculer IB pour bêta كتساوي 100 و bêta prime كتساوي 110. اوكي، دونك في هاد الحالة هادي إلا لاحظتو نفس الريزونمون ديال لي زيكزارسيس اللي قبل، ولكن هاد المونتاج إلي ديفيرون. دونك هنا غادي نديرو بيتا كتساوي 100 ونفترضو بأن بيتا تغيرات مع تغير درجة الحرارة ولات عندنا بيتا بريم، وغادي نشوفو التغيير ديال هاد لا فالور ديال بيتا. داكوغ، غادي نشوفو التأثير ديالو على لا فالور ديال اي او. اوكي، après on va calculer ici VE, VC, VCE et VB. هادو نشوفوهم من بعد. Bien. Alors pour la première question لاحظوا مزيان هنايا، هنا عندنا هاد لو مونتاج هو هذا. اوكي، donc on va essayer de faire le schéma équivalent. d'accord، يعني غادي يولي عندنا هنايا ان جينيراتور دي تيفنا ريزيستونس دي تيفنا، ونرجعوا لا شارج ديالنا اللي هي لو ترانزستور مع هاد زوج ديال لي ريزيستونس. الوغ او تيفنا شنو كتساوي؟ دونك كتساوي لنا في سي سي مضروبه في ار 2، اوكي، مقسومه على ار 2 بلس ار 1. من جبناها تو سامبلومون هنا قلنا او تيفنا حنا باش كنحسبوها هي لا طونسيون اللي كاينه، داكوغ، او بورن ديال لا شارج، هي هاد لا طونسيون اللي كاينه من هنا لهنا في دو لا باز. لا باز هي هادي، داكوغ، دونك يعني لا طونسيون او تيفنا هي هادي. دونك حنا باش كنحسبو او تيفنا شنو تنديرو؟ تنديبرونشيو لا شارج، سيتادير هاد لو ترانزستور غادي نحيدوه ويبقى لنا هنا ان سيركوي اوفير. دونك شنو غادي يبقى لنا في هاد لو مونتاج؟ لو كورون هنايا الا قلنا هنا سيركوي اوفير، هاد لو كورون هذا شحال غادي يساوي؟ غادي يساوي زيرو. دونك هاد لو كورون اللي جاي من هنا كله غادي يدوز هنا، وهاد لا طونسيون اللي عندنا هنايا هي نفسها هاد لا طونسيون اللي كاينه او بورن ديال هاد لا ريزيستونس ار 2. اوكي، لان هنا ديبرونشينا هاد لو ترانزستور، داكوغ. دونك في هاد الحاله بقات عندنا لا طونسيون ما بين هاد النقطه وهاد النقطه هادي، داكوغ، وهاد لا طونسيون اللي كاينه هنا هي نفسها اللي كاينه في ار 2. دونك او تيفنا شنو كتساوي؟ هي ار 1 باردون، هي ار 2 على ار 1 بلس ار 2، لان هاد لي ريزيستونس دابا رجعوا اون سيري، حيت قلنا وغادي نعاودوها ان لو كورون اي بي كيساوي زيرو. علاش؟ نعاودوها مره اخرى، حيت قلنا لو ترانزستور الي ديبرونشي. دونك هنا عندنا ان سيركوي اوفير. دونك لا طونسيون اللي كاينه هنا جا هاد جوج ديال لي ريزيستونس شنو هي؟ لاحظوا مزيان، هي في سي سي، داكوغ، في سي سي شاده من هاد البوين حتى لا ماس، ولا طونسيون او تيفنا هي هادي. دونك الا جينا نحسبوا او تيفنا، دونك غنديرو ديفيزور طونسيون، دونك هي ار 2 مقسومه على ار 1 بلس ار 2، هي هادي. اوكي، مضروبه في في سي سي، باردون، مضروبه هنايا في سي سي هي لا طونسيون اللي شاده هاد على هاد جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري. ça marche. دونك او تيفنا هي في سي سي مضروبه
في R2 مقسوم على R2 plus R1. اوكي دونك ان كالكول سامبل بنعوضو بلي فالور. دونك هنا غادي نلقاو ان او تيفنا كتساوي 13.64 فولت. الوغ ار تيفنا دونك كيفاش كنحسبو ار تيفنا؟ دونك هادي راه ديجا شفناها وخدناها. ار تيفنا دونك قلنا بانه كنخليو هاد لا شارج ديبرونشي و تنكور سيركويتيو هاد لو جينيراتور، سيتادير هاد البوان هذا غادي يرجع غوليي فين لا ماس، وكنفترضوا بان الكورون كيمشي من هاد البوان داكوغ وكيرجع لهاد البوان هادي سا مارش. دونك في هاد الحاله هادي لو كورو الى رجع لهاد البوان شنو غادي يلقى؟ غادي يلقى بانه R1 و R2 كيفاش دايرين اون باراليل، لان قلنا هاد البوان هذا اللي هو في سي سي غادي يتكونيكتا دابا لاش لا ماس. اوكي دونك في هاد الحاله هادي كتولي عندنا R1 اون باراليل مع R2 على هاد الشكل هذا. دونك لو شيما ايكيفالون دابا رجع عندنا هو هذا. دونك دابا حسبنا او تيفنا ار تيفنا داكوغ. ار تيفنا قلنا لقينا هي 9.09 كيلو تقريبا 9.1 نقدروا نقولوا 9.1. دونك ولات عندنا لو موديل ايكيفالون هو هذا، وكنرجعوا له لا شارج ديالو اللي هو عباره على هذا لو ترانزستور مع ار سي و ار او. اوكي وهنا بقات عندنا في سي سي. دونك هذا لو مونتاج هذا دابا يسهل علينا الخدمه كيفاش ناناليزيو. دونك لاحظوا مزيان او تيفنا دونك كنديروا هاد لا لوا ديمايل اللي عندنا هنايا. اوكي او تيفنا شنو كتساوي؟ كتساوي يو ار او اوكي بلس في بي او بلس يو ار تيفنا، يعني كتساوي هاد لا طونسيون زائد هاد لا طونسيون اللي كاينه ما بين لا باز و ليميتور زائد هاد لا طونسيون اللي كاينه او بورن ديال لا ريزيستانس. الوغ نعوضو دابا كل حاجه بلا لوا لا لوا دوم. الوغ يو ار او هاد لا طونسيون اللي كاينه هنا شنو كتساوي؟ هي كتساوي هاد لا ريزيستانس مضروبه في لو كورون اي او هادي معروفه. في بي او دونك هادي سي كونستونط غادي تبقى اللي هي كتساوي 0.7 وراها تعطات لكم هنايا. اوكي دونك في بي او هي دونك راه تعطات هنايا كتساوي 0.7 ديما كتساوي 0.7 اولا 0.6 على حساب ليكزارسيس المعطيات ديال التمرين. وهنا عندنا هاد لا ريزيستانس لا طونسيون ديالها شنو هي اي بي مضروبه فاش في هاد لا ريزيستانس. اوكي دونك هاد يو ار تيفنا يعني لا طونسيون او بورن ديال ار تيفنا شنو هي اي بي اللي هو غادي لا باز ديال الترانزستور لو كورو اللي غادي هنايا لا باز. دونك كيساوي اي بي مضروبه فاش في ار تيفنا. اوكي و اي بي الا دزنا من هنا لهنا هادشي يبقى هو غير اي بي اللي عوضناها بدلاله اي او. دونك اي بي شنو كتساوي؟ كتساوي اي او مقسومه على بيتا زائد واحد. اوكي دونك هادي ديجا شفناها، رجعوا لداكشي اللي كنا شفنا في الاول ديال لو كور ديال الترانزستور غادي تلقاو هاد لي فورميل خلاص راهم باينين. اوكي ان اي او شنو كتساوي؟ كتساوي قلنا اي سي زائد اي بي، و اي سي شنو كتساوي؟ كتساوي بيتا اي بي. دونك الا جينا نعوضو هنايا اي سي بيتا اي بي تولي عندنا اي او كتساوي اي بي زائد بيتا اي بي. الا عملنا باي بي غادي تولي عندنا اي او كتساوي اي بي عامل لاش واحد زائد بيتا. دونك اي بي غادي نحتفظوا بها ونديو بيتا زائد واحد للجهه الاخرى كتولي لنا اي بي كتساوي اي او مقسوم على بيتا زائد واحد. دونك لا فورمول في التوتال هي هذه بدلاله اي او. دونك هنا قال لك ليكسبرسيون لاحظوا مزيان ديال اي او. اوكي تروفي اولا ايطابليغ ليكسبرسيون ديال اي او. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال اي او، التعبير ديال اي او بدلاله هاد لي بارامتر اللي كاينين هنا عندنا في لو سيركوي. دونك شنو كتساوي؟ دونك هنا عملنا باي او خلاص اي بي او ديناها الجهه الاخرى كتساوي لنا او تيفنا ناقص اي بي او مقسوم على هادشي كله. دونك ار او بلس ار تيفنا مقسوم على بيتا زائد واحد. دونك هنا لاحظوا مزيان هاد لو تيرم هذا اللي عندنا هنايا راه صغير، ار تيفنا مقسوم على بيتا زائد واحد راه صغير، يعني حتى فاش غادي تغير البيتا التغيير ديال هادشي كله غادي يكون صغير بزاف. دونك لاحظوا مزيان هادشي اللي بغينا نبينوه من هاد ليكزارسيس هذا. داكوغ بغينا نبينو الاهميه ديال هاد لو مونتاج هذا وانه ستابل بارابور لو شونجمون ديال لا طومبيراتور اللي هنايا داكوغ ريبريزونطاو باش بلو شونجمون ديال البيتا، لان قلنا البيتا كتغير الا تغيرت لا طومبيراتور. دونك هنايا لاحظوا مزيان. دونك كنديروا دابا بيتا كتساوي 100 ونحسبوا. دونك الا عوضنا هنايا لي كالكول غادي نلقاو بان اي او كتساوي 11.87 ملي امبير. هذه في الحاله ديال بيتا كتساوي 100. اوكي
الوغ هنا فاش نديرو بيتا بريم كتساوي 110 هنا باردون هنا كوريجيو هنا راه بيتا بريم كتساوي 110 على حساب ليكسبرسيون ديال اللي عطينا هنايا اولا على حساب لا دوني المعطيات اللي عطينا هنا في التمرين. الوغ بيتا بريم كتساوي شحال 110 دونك نعوضو بيتا بريم كتساوي 110 دونك هي في لي كالكول راه محترمينها مزيان ما كاينش خطا غير هو الخطا غير هنايا فقط. دونك في هاد الحالة هادي إلا درنا لو كالكول غادي نلقاو بأن اي او بريم شنو كتساوي 11.89. دونك لاحظوا مزيان التغيير، شوفوا هنايا باردون هنايا فاصلة 96 وهنا 11.87. لاحظوا مزيان التغيير شحال. داكوغ التغيير بسيط بزاف. الوغ هنا الا درنا مثلا لا فارياسيون دلتا بيتا على بيتا، مثلا درنا بيتا بريم ناقص بيتا على بيتا عطاتنا 10%. وإلا جينا نديرو دلتا اي او على اي او اللي هي اي او بريم ناقص اي او مقسوم على اي او، اوكي دونك هنا عطاتنا شحال 0.76%. داكوغ يعني الا تغيرات بيتا ب10% اي او، فاش كنقولو اي او راه تقريبا هنا كنهضرو على اي سي، راه كتغير غير بصفر فاصلة ما كاملش حتى 0.1. وهنا كتبان بانه واخا تغير بيتا، فاش كنقولو بيتا يعني واخا تغير لا طومبيراتور ديال الترانزستور، فهاد الحاله لي بارامتر اللي حسبنا ديال لو سيركوي ما كيتغيروش بزاف ما كيتاثروش. تقدروا نتوما تجربوا مثلا ديروا بيتا كتساوي 20%، اوكي غادي تلاحظوا بان الفرق غادي يكون بسيط وصغير بزاف. دونك في هاد الحاله هادي هاد الاي او هادي التغير ديالو كيكون بسيط بزاف 0.76%. اوكي دونك واحد لا فالور اللي هي صغيره بزاف. وهنا كنشوفوا بان هذا المونتاج هذا ديال لا بولاريزاسيون، هذا لو مونتاج لا بولاريزاسيون اون اش كيعطينا واحد لا ستابيليتي، كيعطينا واحد الاستقرار بالنسبه لو بوين دو بولاريزاسيون. اوكي دونك في هذه الحاله هذه اي او فاري فيبلومون اي لو مونتاج اي ستابل، يعني اي او كيتغير بواحد لا فالور اللي هي بسيطه بزاف، التغيير اللي هو بسيط. Alors ceci est dû au fait que le terme هذا الشيء علاش قلنا اي او كيتغير غير بواحد التغير بسيط، لان هذا لو تيرم هذا ار تي فينا مقسوم على بيتا زائد واحد كيبقى صغير بارابور لار او. داكوغ في هاد الحالة يمكن يتنيكليجا. داكوغ دونك فوالا دونك هذا هو اللي ديمونطرينا عليها كيفاش درنا لها. دونك علاش قلنا بان هذا المونتاج راه بلو ستابل، لانه فوالا بهاد الطريقه هذه ديال لي كالكول اللي درنا وبهاد لا فارياسيون اللي درنا ديال 10% لقينا بانه لا فالور ديال اي او كتغير بواحد النسبه اللي هي صغيره بزاف. اوكي الوغ نشوفوا دابا لي كيستيون اللي جايين من بعد. قال لك كالكولي اي سي في او في سي في سي او اي في بي. اوكي دونك اي سي شنو هو؟ تو سامبلومون هو اي او مضروبه في بيتا، اوكي مقسوم على بيتا زائد واحد. اوكي دونك هنايا غادي نحسبو هاد لا فالور هادي وغادي نلقاو بانه هنايا عندنا عطاتنا هنايا 600 ميكرو. الوغ هنايا كاين واحد لا بتيت رومارك جوستومون هنا كاين واحد لا بتيت ايغور في لو كالكول. وي هنا كاين واحد ليغور في الكالكول، لاحظوا مزيان هنايا اي او عوضها ب 605. الوغ هنا كاين واحد ليغور، هاد 605 ماشي هي لا فالور اللي خصها تكون. اوكي دونك هادي سي اون ايغور. دونك ردوا لها البال. دونك هنايا العلاقات هما هادو باش غادي تحسبوا، غير هنا ردوا البال بان اي او غادي تخدموا مثلا هاد لا فالور اللي لقاو هما هنايا سا مارش. دونك هنا ردوا البال مع هاد ليغور هادي. دونك نعاود هاد العلاقه هي هادي اي سي كتساوي اي او مضروبه في بيتا، هادشي كله مقسوم على بيتا زائد واحد. داكوغ دونك هنا بيتا خدمو بيان، دونك غادي نحسبو بهاد لا فالور ديال اي او. دونك هنايا هاد 650 سي فو ماشي هي لا فالور اكزاكت. دونك هنا كاين واحد ليرور، دونك كوريجيوها عندكم. نفس الشيء بالنسبه لهنايا، نفس الشيء بالنسبه لهنا. دونك اون فوا غادي تلقاو هاد ليرور هادي صافي الشيء الاخر راه غادي تلقاو فاسيلمون. بيان
Donc, après, donc, دوزو نشوفوا هاد l'exercice 5. Donc, هذا نحاولوا نشرحوه شوية. Alors, هنا, qu'est-ce qu'on demande de faire? On a montré que le courant IC est indépendant de la résistance RC. Donc, لاحظوا مزيان. Donc, هنا عطاونا هاد لي دوني هادو هاد لو مونتاج. اوكي دونك هنايا بحال لا بولاريزاسيون او اش، غير هو هنايا هاد لا ريزيستونس عوضوها باش بواحد لو ترانزستور. اوكي باردون بواحد لا ديود زينير. Ça marche. Donc هنا عوضوها بواحد لا ديود زينير. الوغ لا ديود زينير حنا قلنا لا كاركتيرستيك ديالها معروفه انه كتكون باسونت في لو سونس انفيرس. فاش كتكون هنا عندها واحد لا طونسيون في زد. اوكي في هاد الحاله هاد لا طونسيون اللي كتكون هنا كتكون ستابل، كتكون تساوي ديما 5.6 فولت. دونك هنا في سي سي عطاونا 12، بيتا 200، في بي او في هاد الحاله عطاونا 0.6، ار بي 500، ار سي 100، ار او 400. Alors, donc, la première question, on a montré que le courant IC est indépendant de la résistance RC. لاحظوا مزيان لو كورون اي سي كيدوز من هنايا، وحنا شنو كنعرفوا بانه لا ريزيستانس كتاثر على الباساج ديال الكورون، لان شنو هو لو كورون اللي غادي يدوز في هاد ار سي هو اي سي. اوكي دونك في هاد الحاله هادي لا ريزيستانس الا طلعت هنايا نورمالمون هاد لو كورون اي سي خصو يهبط، اولا هاد لا ريزيستونس الا صغرت هاد لو كورون اي سي اللي كاين هنا خصو يكبر. دونك في هاد الحاله هادي في هاد ليكزارسيس هنا قال لك on doit montrer بان اي سي ما عندوش علاقه ب ار سي، واخا تغير ار سي اي سي غادي يبقى هو داكور. وهذا سي اون فيت سي لو برينسيپ ديال لي جينيراتور دو كورون. جينيراتور دو كورون ديما كيعطيك واحد لو كورون فيكس مهما تغيرات هاد لا ريزيستونس اللي هنا مثلا لو كورون كيبقى ستابل فيكس. الوغ هنا تو سامبلومون شنو غادي نحاولو نبينو بان اي سي ليكسبرسيون ديالو داكور. فاش كنقولو ليكسبرسيون هو نفس تقريبا هذا المثال اللي كنا هنا قلنا هنا ليكسبرسيون ديال اي او داكور، عطاتنا هاد ليكسبرسيون هادي. نفس الشيء هنايا خصنا نلقاو بان ليكسبرسيون ديال اي سي داكور ما خاصش تكون فيها ار سي داكور، خصها تكون بدلالة مثلا هاد لي بارامتر اللي عندنا هنا، ولكن ار سي ما خاصهاش تكون. صافي وهادشي اللي غادي نلقاو من بعد. ديتيرميني قال لك ديتيرميني الوغ لو كورون اي زد داكور. من بعد خصنا نحسبوا هاد لو كورون اي زد اللي دايز فين في هاد لا ديود زينير، و ابخي غادي نديتيرمينيو هاد لا طونسيون في سي او. دونك هاد ليكزارسيس هذا اللي تري امبورطون. دونك هنا يعني خاص ترسموا له شيما وتجلسوا له تفكروا فيه مزيان وديروا لي زيسي. راه ماشي اي اكزارسيس من ديبار غادي غير تشوفوا غادي يبان لك الحل غادي تمشي تخرجوا، لا. هنايا لو موديل اصلا كله كيتسمى اناليز دو سيركوي ا سيمي كونديكتور. دونك هذا ان سيركوي ا سيمي كونديكتور ا باز ديال ترانزستور و ديال زينير اتسيتيرا. دونك هنا خصكم ديروا له لاناليز، يعني خصكم ديروا له التحليل، كتحاولوا ديروا كاع دوك لي لوا اللي كنا شفنا، لا لوا دي مايل، لا لوا دي نو، لا لوا دوم، ديفيزور طونسيون اتسيتيرا. وكتحاولوا ديروا هاد لي لوا كاملين وتشوفوا داكوغ. ديك الساعه كتبقاو تخرجوا لي زيكواسيون وكتبقاو تلعبوا في ديك لي زيكواسيون حتى كتلقاو هاد لي دوني او لا لي كيستيون، تلقاو لي ريبونس ديال هاد لي كيستيون اللي مطلوبين هنايا. اوكي دونك هذا سي ان اكزرسيس تري امبورطون، حاولوا تصايبوه. ابخي دونك عندنا هاد ليكزرسيس هذا، دونك هذا اون فا لو ليسي ابخي. دونك حاولوا تشوفوه ها هو، دونك حاولوا تقراو هنايا الاخر. ابخي غادي نحاول نشرحو باش فوالا باش الفيديو ما يكونش طويل بزاف باش يتيليشارج عندكم دغيا. دونك هذا حتى من بعدو نحاولوا نخدموه ان شاء الله لو ماردي الماجي ان شاء الله. اوكي فوالا دونك هادشي اللي كاين بور لو مومون. دونك رانا على الاتصال سور واتساب سور فيسبوك يوتيوب. دونك posez les questions là شي حاجه ما فهمتوهاش. donc vos questions sont les bienvenues. voilà donc yalla bon courage.